السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي عاملين ايه؟ النهاردة الفيديو بتاعنا بقى وصفة جميلة جدا جدا. رحت السوبر ماركت عشان اشتري تونة، لقيت العلبة صغيرة ما فيهاش مأكلش الا نفر. بقى بيقول لي ب60 جنيه. 60 جنيه ليه؟ طب ما انا اجيب التونة واعملها في البيت وهترمي معايا اكتر من 7-8 علب. خلاص، زي ما انتم شايفين النهاردة البطل بتاع الحلقة هي سمكة التونة. سمكة التونة ده الموسم بتاعها، هي بتبقى موجودة في الوقت اللي بيبقى فيه السردين عشان هي من الأسماك المهاجرة. الحاجة التانية، سمكة التونة دي بتبقى مليانة أوميجا 3، يعني فيها أوميجا 3 عالي جدا، فبتبقى مغذية قوي خصوصا للناس اللي بتعمل دايت. هنعمل ايه بقى فيها في القمر الحلو ده؟ انا رحت عند السماك وقلت له عايزه سمكه تونه. هي ما بتبقاش موجوده عند السماكين كلهم، بتبقى موجوده عند السماكين الكبار شويه بيجيبوها، لان هي في ناس كتير قوي مستكبراها. انا جايبه اصغر سمكه عنده والله، في احجام اكبر من كده، فبيقول لك لا ما جيبهاش. لو انت عايزه تعملي الطريقه بتاعتنا دي ممكن تجيبي سمك الماكريل، بس ما انصحكيش لان طعمه مختلف عن سمكة التونة. هنعمل فيها ايه؟ زي ما انتم شايفين هي كبيرة في الحجم، فانا هقطع الراس بتاعها، هنستبعدها من الوصفة خالص وهنضفها وهفتح قلبها. هنجيب بقى معانا سكينة كده، وجمدي ايدك بقى لان هي فيها عظمة في النص بتبقى قوية شوية. تديها بقى لاي حد عندك في البيت يقطعها لك، تخلي السماك يقطعها لك براحتك. انا مرضتش اقطعها عنده علشان خاطر اوريها لكم شكلها عامل ازاي. خلاص هنبدأ بقى نقطعها. بقطعها بقى جزل كده، وزي ما قلت جمدي ايدك. زي ما انتم شايفين انا شطفتها بالميه ونزلت منها كل الدم. طبعا كلكم هتقولوا مالها غامقه كده، هو سمك التونه كده. وعشان نفتحه ويبقى زي التونه الجاهزه هنعمل محلول. طبعا شوفوا بسم الله ما شاء الله، اللهم صل على النبي. السمكايه راميه معايا جزل كتير ومفتوحه ومتنضفه، ورميت طبعا الراس بتاعتها ما بناخدوهاش. هي العلبه ب60 جنيه، انا جايبه الكيلو ب70. يعني تمن علبه التونه اقل من كيلو تونه ب10 جنيه، وممكن في اماكن هتبيعها ب65 او ب60. المهم علشان افتح اللون دوت وتبقى معايا زي بتاعه المصانع، بنعمل محلول النقع بقى. بننزل بعصير 6 ليمونات كده كبار او 7، وكوباية خل وكوباية مية. خلاص هننزل بقى بيهم وهننقع التونة بتاعتنا اقل حاجة ساعة، بس طبعا مع التقليب المستمر لقطع التونة. انا بقى هنزل كده اهو، بصوا الليمون بقى والخل والحاجات اللي هي دي هتطلع الزفارة. وهوريكم لما اجي ابدا اشتغل فيها لون المية بقى عامل ازاي من بعد ما فتح لحم التونة وبقى زي العلب الجاهزة بالظبط. طبعا المحلول اللي انا حطاه مش مغطيها، فكل شوية هقلبها وتسيبيها في المحلول دوت اقل حاجة ساعة. كل ما بتسيبيها تفتح معاكي وتفتحي واللون بتاعها يبقى تحفة. هنسيبها بقى مع بعض كده ونرجع نقول هنعمل ايه. زي ما انتوا شايفين بعد ما حطيتها ساعة ونص، انا سبتها ساعة ونص. بصوا لونها افتحها ازاي. هتقولي لي لا ده لونها لسه غامق، بس مش زي الاول. الاول كان غمقانها الدم معلم فيها قوي،
بسم الله ما شاء الله. وراميه معايا لحم. بصوا الميه محلول النقع بتاعها طالع لونه ايه، كل الزفاره وكل الدم اللي فيها نزل. هنعمل بقى ايه، هنعمل مع بعض بقى احلى تونه. معايا بقى الحله بتاعتي فاضيه، هحط عليها مقدار من الميه. الميه دي هتتظبط بعد ما هنزل التونه. الميه بتاعتي دافيه مش سخنه قوي، عشان انا عايزه التونه تقعد في على النار. الغلوه الاولانيه تاخد وقت شويه، ما تغليش على طول. ومعايا عصير 4 ليمونات مصفيه من التفل ومن البذر، ومش هحط القشر عشان ما تمررش مني. معايا كوبايه الا ربع زيت، بس طبعا يستحسن زيت يكون ملهوش ريحه. ومعايا كوبايه خل. حلو الكلام، كلام جميل قوي. بس كده؟ لا، امال ايه بقى التطعيم اللي هتبقى حلوه؟ حزمه كرفس متقطعه ومغسوله زي الفل. كرفس بيخلي بقى ريحه التونه تروح في حته تانية خالص. وانا البصل بتاعي مفرزاه، حطيت مقدار كده بصلتين اهو، هنزل بيهم كده. ومعايا التوم، انت لو التوم بتاعك صحيح ما يجراش حاجه. ومعايا كل التوابل بقى صحيحه سليمه. ليه؟ علشان مش عايزه التوابل وهي مطحونه تلزق او تمسك في قطع التونه، ومش هعرف اطلعها. واحنا بنشتري التونه بتاعه السوبر ماركت ما بيبقاش فيها التوابل كده، فيها النكهه لكن ما فيهاش التوابل ماسكه فيها. فانا هحط كل التوابل حصى اهو. معايا معلقه كبيره بابريكا، معايا 4 أو 5 ورقات ورق لوري، معايا حبهان مش مفتوح، يعني انا سايبه حصى كده. والكمون معلقه صغيره، والفلفل الاسود حصى برضو. ومعايا جزرتين مقطعاهم. هنزل بكل الحاجات الحلوه دي كده اهو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهنعمل ايه بقى؟ هنحط بقى، هي الميه كده معايا دافيه، هقلب بقى المكونات كده علشان خاطر تبقى كل التطعيمه مع بعض. عايزه اقولك على حاجه، انت ممكن تستبدلي البابريكا بفلفلايه حمرا كده، اللي هو الرومي مش الحامي، وبتقطعيها صغير. هنعمل ايه؟ هننزل بقى بالتونه بتاعتي بقى كده. ولو لقيتي الميه مش مغطياها زودي ميه دافيه. لكن انا ان شاء الله بسم الله ما شاء الله اللهم صل على النبي، ما شاء الله التونه حاجه تفتح النفس. بصوا اول ما بحطها هي هتبيض، هتفتحي اكتر. بصوا يا سلام، ايه الحلاوه دي اهو كده. اغطسها كده زي ما انتوا شايفين. الميه مغطيه التونه بتاعتي، والميه اللي انا حطاها عليها دافيه مش مغليه. هولع عليها بقى عين البوتاجاز في اول 10 دقايق عالي، علشان عايزه الميه دي تغلي. لما الميه دي تغلي وهي بالتونه كده، اول ما تغلي غلوه واول ما الميه تتقلب القلبه التانية، وطي عليها بقى وغطيها، وطي عليها العين تبقى شمعة، يعني حطيها على العين الصغيرة ووطي كمان. بتساب ساعة، انا عايزاها تستوي كويس. يا رندا دي هتتهري؟ لا والله مش هتتهري، دي هي وهي نية لما بتمسكيها بيبقى لحمها دايب، لكن لما بتتحط في المية وهتتعمل بالطريقة دي لحمها بيمسك شوية، وهتطلع معاكي احلى تونة وانضف بكتير، ولا فيها مادة حافظة ولا اي حاجة. بس عايزة اللي هيجربها يدعيلي ويشترك في القناة او يعمل لي رايك ويكتب لي طلعت معاه التونة موفرة ولا لا، طعمها حلو ولا لا. هروح على البوتاجاز وهولع عليها، وبعد ما تعدي الساعة هوريها لكم. زي ما انتوا شايفين التونة بتاعتي استوت. طلعتها من الشوربة وقشرتها وشلت منها الشوك، بقت قطع زي ما انتوا شايفين كده. طبعا الكمية جميلة جدا جدا جدا. هما قطعتين بتبقى العلبة ب60 جنيه، فشوفي دول بقى كام قطعة. هنعمل ايه؟ الشوربة بتاعتي اللي هي سلقت فيها او حطيت سويت فيها التونة، عملت فيها ايه؟ صفيتها
وهنعمل تركة صغيرة لان انا كل الشغل مع التونة ما كنتش حاطة ملح. هنحط معلقة ملح كده وهندوبها كويس جدا. وعايزة اقولك بقى ان هي وانت بتصفيها حاولي تاخدي الزيت اللي على الوش ده، الزيت بتاع التونة والزيت اللي انا كنت حطاه ده لازم نستفيد منه جدا جدا، لان الشوربة دي كلها اوميجا 3 مع اللحم طبعا، وده اللي هيطعم قطع التونة بتاعتي. هنعمل ايه بقى؟ عندك بطرمانات، انا بحب اشتغل في البطرمانات الصغيرة لان انا بحب اعمل البطرمان على قد وجبة، قد علبة التونة كده واكبر شوية. لو عايزة اكتر اعملي بطرمانين في الوجبة، 3 حسب عدد اسرتك. لكن انا ما بحبش ابقى عاملاها في حاجة كبيرة وافتح عليها واخد منها واقفل تاني، لا انا ما بحبش كده. البطرمان باخده بعمل بيه الوجبة بتاعتي على طول. هنعمل ايه؟ لو هي هتقعد على رف التلاجة معاكي من اسبوع ل10 ايام، تبقى في البطرمانات الازاز سواء كبيرة او صغيرة. هنعمل ايه؟ هننزل قطع التونة كده زي ما انتوا شايفين، وهدي براح الشوربة اللي انا هنزلها المحلول بتاعها كده. طبعا هي اكتر بكتير من قطع التونة اللي في العلبة الجاهزة بتاعة الشركات. هنعمل ايه؟ هنحط بقى من المحلول ده او الشوربة دي على التونة كده، دي اللي هتطعمها لي وهتبقى في منتهى الجمال، طعم مفيش بعد كده، نظافة. بصوا لازم تبقى مغطية قطعة التونة كلها. طبعا هي العلبة الجاهزة بتبقى فيها قطعتين بس وقطعتين مش كبار، لكن انا مالية البطرمان كده. الحاجة التانية، لو انا الكمية عندي كبيرة هعمل ايه؟ هشيلها في علب بلاستيك سواء الصغيرة او الكبيرة حسب مزاجك، باي شكل بقى من الاشكال بتاعة العلب البلاستيك، وهحطها في الفريزر لانها ما بتقعدش في التلاجة على الرف اكتر من 10 ايام. معايا يا حبايبي كده اهو. واروح حاطة برضو عليها المحلول الجميل اللي هيطعمها كده. كده خلصت؟ لا لسه تركة صغيرة خالص علشان نقول ان التونة بتاعتنا زي الجاهزة بالظبط. اللي هي ايه؟ هنحط لها بقى شوية زيت على الوش، هي فيها زيت بس انا هرش عليها شوية زيت على الوش عشان يمنع الهواء من الدخول خالص للتونة بتاعتنا. هكمل بقى الكمية بتاعتي. انا هعمل بطرمانين بس، مش هعمل كله في بطرمانات عشان انا عايزة احتفظ بيها في الفريزر. دي بقى بيتعمل بيها حاجات كتير قوي. التونة دي ممكن تاكليها كده، تقطعي عليها بقى بصل وفلفل حامي كده وشوية طماطم وعصرة ليمونة، ولو ان هي لما هتجربوها مش محتاجة. وممكن تعمليها تاخديها من البرطمان تصفيها وتحطيها على تسبيكة المكرونة، تبقى جميلة جدا. وخصوصا لو عملتي المكرونة اللي هي القواقع دي بتبقى لذيذة جدا وبتديكي بقى شكل الحاجة بتاعة البحر كده، فبتبقى جميلة قوي. اهو انا هكمل بقية الكمية وهرجع لكم. زي ما انتوا شايفين طلعت معايا ما شاء الله تبارك الله، اللهم صل على النبي. طلعت معايا كمية جميلة جدا جدا. العلبة اللي في السوبر ماركت بيبقى فيها قطعتين تونة، انا حاطة في العلبة الواحدة 4 قطع تونة. يعني العلبة عندي دي بعلبتين من السوبر ماركت. في السوبر ماركت ب60 جنيه، يعني العلبة دي تبقى ب120 جنيه. انا التونة بتاعتي 3 كيلو، الكيلو
ب70 جايباها ب210. يعني حاجة مفيش بعد كده، نظافة وتوفير، وتبقى على قد ايدك وفي بيتك، وهتاكلي احلى تونة. احلى تونة كفاية ان هي ما فيهاش مواد حافظة. هنعمل ايه؟ هنرش رشة زيت صغيرة خالص، لان هي بسم الله ما شاء الله فيها الزيت بتاعها وفيها التتبيلة بتاعة الشوربة اللي احنا عملناها. انا بس بحط نقطة زيت كده على الوش، ولسه بقرر وبقول الزيت ما يبقاش ليه ريحة، لازم زيت يكون ملهوش ريحة خالص عشان ما تغيرش طعمها معاكي. خلاص كده هنقفل العلب. زي ما قلت، لو انت الكمية اللي عاملاها هتاكليها على طول في خلال 7 ايام او 10 ايام بالكتير، خليها على رف التلاجة في بطرمانات عادي جدا، سواء علبة كبيرة بطرمان كبير، لان انت هتاكليها في خلال مدة قصيرة. لكن لو انت عايزة تحتفظي بيها، حطي اللي انت عايزة تاكليه في الفترة الصغيرة دي على رف التلاجة، والباقي احفظيه في الفريزر وتطلعيه وتاكليه بالهنا والشفا. لو وصفة النهاردة عجبتكم اللي هي التونة، ما تنسونيش في اللايك والشير، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. يا ريت بقى اسمع احلى تسلم ايدك يا رندا من ملذ وطاب. اقول لكم ايه؟ اقول لكم مع ملذ وطاب هتلاقوا فيها اجمل الوصفات واطيب الاكلات. سلام عليكم.